السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت هنا عند الهوته، راكم عارفين ديال الطلامط معروف. ها انتم بالضبط فين كاين في الشارع 51 قبل صيدلية فتح الخير. ها هي صيدلية فتح الخير كما كتشوفوا. en face معاها كاين هاد مول الطلامط، الهوته معروف، عبد الهادي الهوته. مهم في الشارع 51 هنا بمدينة تماره. مرحبا بكم، راه عنده الهوته ديال بصح البنات. انا غنشارك معكم شنو خديت من عنده ان شاء الله، واللي بغات تجي مرحبا بها، راه عنده الهوته ابتداء من 20 درهم. اختي غتفرشي صالونك ب 20 درهم اختي، مرحبا بك. المهم سمحوا لي على هذا الصوت، اسي الناعسه يلا كنفيقها باش نهبطها، نديوها معانا كما كتشوفوا. ايوا دابا غادي نمشي وغادي ندخل عنده. ها انتم راه جا هنايا في هاد العمارة ديال الزاج كما كتشوفوا. ها انتم البنات، هذه هي البلاصة ديال اثواب عبد الهادي الهوته. كما قلت لكم راه جا هنا في هاد العمارة ديال الزاج كما كتشوفوا. ها انتم البنات، هادو هما الطليمطات اللي قلت لكم. هذه هي الدمعة، عنده بالاشكال، يعني بثلاثة ديال الالوان. ها انتم عنده في هذا اللون هذا، وفي ال marron، وفي ال gris، وفي هذا ال blanc cassé الرائع. ها انتم هنا راه مخدومين، وعنده كذلك طلام ديال 40 درهم، وعنده حتى الخوامي اللي بغات دير الخوامي. وها انتم هنا ها هما الطليمطات ديال الناس واجدين، حتى نشارك معاكم ان شاء الله كلشي اللي عندهم هنايا. ها انتم البنات شكيلات فنين. المهم هادو راه دياولي البنات، ها هما واجدين كما كتشوفوا، ما شاء الله طلعوا غزيولين. ها انتم البنات هادو راه دياولي، قولوا لي الذوق ديالي كي جاكم. ها انتم وهادو المخيدات ديالهم. المهم هادو هما دياولي، ها هما واجدين، جيت باش نديهم ان شاء الله. مرحبا بكم في المحل، راه فيه بزاف الحويجات اللي فنين. ها انتم اللي بغى شي حاجة يجي عنده، راه عنده ابتداء طلامط من 20 درهم البنات كما قلت لكم. ها انتم شوفوا ما شاء الله كل شيء غزال والاثمنه مختلفة. ها انتم شوفوا البنات هنا، اسين ما تغوتيش. ها انتم شوفوا هنا غزيلين هادو، شوفوا هاد الطلامط ديال 40 درهم، البروكار معروف البروكار. ها انتم حتى الخوامي راه عنده البنات. شوفوا هادشي غزال، هاد الخضر ملكي فنيون. ها انتم لا كل حاجة وثمنها، ولكن عنده الهوته، ما نكذبش عليكم الهوته يا البنات. وحتى الخوامي راه عنده، انا نوريهم لكم. ها انتم البنات الخوامي ابتداء من 30 درهم، 40 درهم، 50 درهم، 55. المهم نتيا واللي قدرك عليه جيبك. المهم مرحبا بك اختي. ها انتم ليكم كندير لكم واحد الجولة، سمحوا لي حيت الناس كيدوزوا ما يمكنش ليا نصور الناس. ها انتم داكشي غزال كما قلت لكم البنات، كاينه تبارك الله الهوته ديال بصح. وهادو كما قلت لكم هادو راه دياولي، راه واجدين غنديهم، وديك الساعة نشارك معكم الصالون ديالي كيفاش طلع ان شاء الله. وسميتو اللي بغات تجي مرحبا بها، راه عنده الهوته ديال بصح البنات، كلشي اللي بغيتي، الخوامي اللي بغيتي عنده، طلامط والخوامي، وتخيطي عنده وتنوضي نايضه وتخدي دي الصالون ديالك مقاد معدل على حقو طريقو. حتى هادو عجبوني هاد الطلامط فنين، هادو راه مبره البنات، الله الا غزيو المبره كما كتشوف. المهم مرحبا بكم عند عبد الهادي الهوته. كما قلت لكم البنات هادو هما دياولي. ها انتم راه دار ليا ستة يمكن ولا ما 5 ما عقلتش. المهم من هادو مربعين كيدير لكم هكا مربعين، وكيدير لكم هادو طويولين، ها هما شكل مستطيل حتى هما راه واجدين. المهم هاد السلعة راه ديالي، مازال غيزيدني من هاد المربعين غيزيدني. وصافي هذه هي السلعة ديالي والطلامط ديالهم وصافي، وغادي نديهم وان شاء الله نشاركهم معكم ونوريكم، وقولوا لي ديك الساعة الراي ديالكم كي جاكم ان شاء الله. والخاميه مازال ما وجداتش البنات، حيت انا بغيت نشارك معكم الصالون يكون كامل مكمول ان شاء الله باذن الله. ها انتم اختي، هذه هي السليعه ديالي، يا هذه اختي، وهذه ديال مواليها حتى هي اللي بغات تجي وتخدم الخدمة، اللي بغات دير حتى هاد اللعيبة اللي كتكون هنا في الجناب. انا راه ما درتهاش، خليتهم عاديين، ولكن هادو راه طلعوا فنين حتى هما. ها انتم راه الثمن ديال هاد الثوب راه الخيال العلمي، راه ما نقولش لكم راه رخاصين، رخاص رخاص رخاص. بالنسبة لهاد الثوب هذا البنات غير 35 درهم اللي بغات تخيطو. اللي بغيتي تخيطي هاد الطليمطات هادو، ها انتم البنات شوفوا كيفاش كيجيو فنين فنين، 35 درهم. ها انتم 35 درهم، كلشي رخيص، كاين على الهوته. ودياولي انا راكم عارفين الثمن ديالهم راه رخاص مرة. البنات نكمل لكم الجولة عندهم. ها انتم، ها انتم ما شاء الله كلشي غزال بصراحة. ها انتم البروكار، ها انتم البنات كلشي غزال هنا ما شاء الله. ها انتم راه كندير لكم واحد الجولة، ها انتم ما شاء الله مرحبا بكم اللي بغات تجي تصايب الصالون ديالها مرحبا. ها انتم كاين ب40 درهم، 35 درهم، 20 درهم، 30 درهم، اللي بغيتو كلشي موجود. كيطلع الصالون خطير روعه. وحتى بالنسبة للخدمة راه كتخدم هنايا عندهم. ها نتوما كاين السيد اللي كيتكلف لكم بالخياطه وكلشي كما كتشوفوا. سارعوا البنات، انا راه شاركت معكم احسن هوته في الجودة والثمن. مهم الى فيديو جديد ان شاء الله، مع السلامة.